بهالفيديو رح نحكي عن أهم النصائح برسم الشعر بطرق سهلة وكتير بسيطة. جهزوا الورقة والقلم وخلونا نبدأ. الخطوط المتعرجة والغير واثقة من نفسها سببها الرسم بالأصابع فقط، وهذا الشي خاطئ. طب شو الصح؟ الصح إنك ترسم خطوط انسيابية بتحريك المعصم وليس الأصابع فقط. مثل ما ملاحظين المعصم هو المسؤول عن شكل الخط الانسيابي، وإذا رح نرسم خطوط بشكل أطول وبدنا نحافظ على نفس الانسيابية منحاول نرسم بتحريك اليد من الكوع، بيكون الخط بشكل أفضل. وبنصح قبل الرسم نعمل إحماء برسم خطوط انسيابية لحتى ندخل بالمود، ومنحاول نعمل خطوط فيها التواء بس بشكل انسيابي. للتذكير إذا حابين تتعلموا الرسم الرقمي وتطوروا من مهاراتكم اشتركوا بالقناة. تاني نصيحة برسم الشعر، لازم ناخد بعين الاعتبار الاتجاه لخصلة الشعر. مثل ما ملاحظين هون، إذا بلشنا من مقدمة الرأس بيكون اتجاه الخصلة للخلف. ما لازم أبدا نرسم الشعر بشكل عشوائي، لازم يكون بداية الرسم من الرأس وبشكل منسق مع مراعاة الجاذبية اللي بتخلي الشعر يكون بشكل منسدل. طبعا هيك موديل خارج القاعدة، ولكل قاعدة شواذ. نرجع منحاول نعمل كل خصلة من الشعر محددة حتى نقدر نميز أماكن الظل والإضاءة لما بدنا نضيف الألوان. والخطوط اللي رح نرسم فيها الشعر لازم تكون انسيابية، مش لازم تكون خطوط متعرجة وغير متناسقة. ثالث نصيحة، الشعر هو عنصر مثل أي عنصر تاني، إله شكل مجسم 3D. إذا حددنا مكان الإضاءة ومكان الظل بشكل بسيط من دون تفاصيل منقدر نتحكم بشكل الشعر بسهولة أكبر. مثل هالمثال، المرحلة الأولى عبارة عن شكل 3D مجسم واضح فيه الظل والإضاءة، والهافتون الدرجة ما بين الظل والإضاءة. المرحلة الثانية الشكل نفسه مضاف إليه التكستشر أو التفاصيل. لرسم التفاصيل لازم نرسم الخصل بالتفصيل ومنفصل نهايات الشعر عن بعضها حتى تكون بشكل واقعي أكتر. التفاصيل بدها صبر بس بتصير الرسمة أحلى وواقعية أكتر. وبرجع بذكر بأن الشكل لازم يكون انسيابي الخطوط. الخطوة الثالثة أهم خطوة، هي إضافة اللون والظل والإضاءة. منلاحظ بهالصورة أن شكل الشعر واضح مع أني لا يوجد إلا لون واحد فقط، والسبب هو رسم الخطوط اللي بتدل على اتجاه الشعر وكل خصلة. إذا عملنا سيلويت بشكل الشعر منلاحظ أني مو مفهوم، بس لما منضيف الخطوط بيبين معنى شكل الشعر واتجاه الخصل بلون واحد فقط. إذا منضيف طبقة للإضاءة وطبقة للظل بطريقة المولتيبلاي والكولر دوج بصير عنا شعر 3D وواقعي. وبهالطريقة الخطوة الأولى منعمل فوق الصفحة الأساسية صفحة جديدة، ومنختار نمط الصفحة مولتيبلاي، وهي الطبقة رح تكون للظل. ومنعمل طبقة تاني رح تكون للإضاءة. منضغط زر يمين بالماوس ومنختار كليبينج ماسك. طبعا ما مننسى
وضع الصفحة تبعية الإضاءة على وضع Color Dodge، ومنعمل لطبقة للظل كمان كليبين ماسك لحتى يكون الطبقتين مربوطين بالصفحة الأساسية. وهيك صار فيني ارسم الظل بمجرد اختيار اللون تبع الشعر نفسه واختيار فرشاة مناسبة، وببلش ارسم الأماكن الأولية للظل. وبس وصل لمرحلة كون فيها رضيان عن الشكل الأساسي للظل، بنتقل على طبقة الإضاءة بنفس الفرشاة وبنفس درجة اللون الأساسية تبعية الشعر. رح اترك لكم رابط أسفل الفيديو بالوصف لتحميل مجموعة الفرش الخاصة فيني. وإذا استفدتوا من أي معلومة بهالفيديو بتمنى لايك واشتراك حتى يكون دعم صغير للقناة ليوصل الفيديو لأكبر عدد ممكن من الأشخاص اللي حابين يتعلموا الرسم الرقمي ويطوروا من مهارتهم.